صباح الخير الكبيدات، صباح النور عليكم، صباح الرفيسه. ان شاء الله غادي نشارك معكم في هذه العطلة السعيدة ان شاء الله رفيسه. خدينا الدجاج هنايا اللي مغسول ومنقي، جبتو من الفريغو، زدنا عليه بصيله خضاريه دابا موجوده، والمسمن ها هو عجناه ودرناه في بلاستيك، غادي نخليه حتى يرتاح وغادي ندوز ندير التوابل. وهنا معكم، صباحكم مبارك سعيد وعطله سعيدة عليكم. وهنا الكبيدات درت شوية ديال المساخن، شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الابزار، الخرقوم ملون، دويمه ديال الزعفران، الابزار وشوية ديال السمن ومليحه، زويته بلديه وزويته رومية. نخليو الكل يتقلى مع حبيبات ديال الحلبة ونرجع ليه. الكبيدات هنا من بعد ما تقلى الدجاج زدنا عليه العديسه وزدنا عليه واحد الرويس ديال الثومه كريكيبه صحيحه. غادي نروي مزيان بالماء سخون، نسد عليه وندوز باش نبدا نطيب في المسمن ديالي. الكبيدات هذا هو المسمن ديالنا، بدينا كنخبزو فيه. غادي نديرو بحال هكا ونقطعوه ان شاء الله بالمقص. شفتوا كيفاش كيجي مورق وخفيف. درنا زليفه ديال الفينو في 4 زلايف ديال ال force، تقدروا ديروه بالقمح، اليوم ما درتوش بالقمح ديال الدار. ومليحه صافي، كتعجنوا ديروا في بلاستيكه وكيجي محلول ومهوي ما شاء الله ومحمر، ما فيه لا سكر لا حتى شي حاجه، غير مليحه. شوفوا ليا الكبيدات المسمن ديالنا، هو كيجي مهوي ومحمر ما شاء الله. الكبيدات هذه هي القصيريه ديالنا ديال الرفيسه ديال اليوم، زوينة في هذا البريد، رفيسه بلديه simple طبيعية. كنتمنى تنال اعجابكم ونهاركم مبارك سعيد وعطله مباركة الكبيدات ديالي.